اليوم جينا لأحسن جامعة في المغرب، Université Mohammed VI Polytechnique. ال UM6P تأسست سنة 2017 وبالضبط في بن قرير، وعندها فروع في مدن اخرين بحال الرباط والعيون. والهدف ديالها هو تطوير البحث العلمي والابتكار، وكتكون الطلبة في مجالات متقدمة بحال الهندسة والتكنولوجيا والذكاء الاصطناعي. وبالنسبة لجميع التخصصات اللي كيتقراو في هذه الجامعة، سواء licence او الماستر، غادي تلقاوهم كاملين في ال description. وهذه الجامعة كتوفر الطلبة اللي كيقراو فيها جميع الظروف الملائمة للقرايه، غير الا ما بغيتيش تقرا وصافي. ما عرفت واش غتبان ولا لا. المهم انتم الاخوان، هذا هو ال resto ديال ال UM6P، داكشي classe. First, a heartfelt thank you to the leadership and the top management of UM6P, especially our president, Mr. Hisham Habte, for fostering innovation and sustainability. Effectifs de la part des collaborateurs chez Microsoft ont été notés d'abord un manque de sensibilisation. وهنا فين كيقراو على ما اظن الهندسة المعمارية، architecture. هادو انا ما بغاش يقراو. ان عليهم 6 بياس. هذا المدينة هذه ماشي جامعه. ها هي ديك البلاصة اللي كنا فيها قبيلة الفوق، دايرة بحال الشكل ديال الباخرة. عالم اخر.